Bonjour à tous et à toutes. Je vais faire une présentation sur la course en durée, les modes de travail, le continu, le long, le court et intermittent, réalisé par M. Aziz et présenté par Mademoiselle Zara. Ok, السؤال المطروح هو comment calculer le VMA. عندنا il existe 4 modes de travail ou 4 formes de travail. عندنا le continu, le long, les type 1 et type 2. عندنا le court وعندنا l'intermittent. هاد les formes هادو كيختلفوا على حساب VMA de l'athlète. وملي كنعرفوا يعني VMA ديال l'athlète كنديروا développement ديال la capacité ou le développement ديال la puissance ou les deux à la fois. غادي نبداو على بركة الله. Forme continue se caractérise par la durée qui constitue la particularité de cette forme de travail chez Georges Gazorla. Chaque exercice doit être supérieur à 10 minutes avec une intensité subcritique, c'est-à-dire la VMA doit être comprise entre 80 à 85%. هذا النوع هذا كيتميز لينا هذا النوع من الخدمه بالنسبه كما قلنا جورج غازورلا انه خاص كل تمرين يكون كبر من 10 دقائق ويكون بواحد يعني الكثافه ولا كنقولوا الشده تكون سيبكريتيك يعني بها ان في ام ا يكون بين 80% و 85%. عندنا لو لون se caractérise par ses temps de course qui se situent entre 3 à 12 minutes avec des intensités aussi subcritiques à partir de 85 à 95% de la VMA. Il s'agit d'un ensemble de séries et de répétitions qui doivent être séparées par des temps de récupération. La récupération ne fait distinguer deux genres de travail en long, qui est maintenant le long de type 1 ou le long de type 2. Le type 1, le temps de repos est inférieur au temps de travail. 85 à 90 VMA cherche à développer la capacité aérobie. Le type 2, le temps de repos est égal au temps de travail. 90 à 95% VMA. هنا chercher à développer la puissance aérobie. بالنسبة لهذا الفور الوقت ديالو كيكون ما بين 3 حتى 12 دقيقة والكثافة والشدة ديالو حتى هو سيبكريتيك يعني من 85 حتى ل 95% ديال VMA وهي كتكون على شكل يعني مجموعة ديال سلسلة ولا سيري وكيكون التكرار اللي كيتفرقوا بالوقت ديال الريكوبيراسيون. وهاد الريكوبيراسيون كيسمح لينا نميزو ما بين جوج الانواع من هاد العمل اللي هو لون دو تيب 1. هاد تيب 1 وقت ديال الراحه كيكون قل من وقت ديال العمل وكيكون من 85% حتى ل 90% دو VMA. هنا كنقلبوا باش يعني نديفلوبيو لا كاباسيتي ايروبي. اما بالنسبه للنوع الثاني يعني النوع الثاني كيكون وقت ديال الراحه كيساوي وقت ديال العمل يعني بحال مثلا جريت 5 دقائق غنستراح 5 دقائق بحال هكا. كيكون 90% حتى ل 95% دو VMA. هنا كنقلبوا على ديفلوبمون ديال لا بويسونس ايروبي وبقاو عاقلين على دوك الدقائق بالنسبه للفورم الاول والفورم الثاني. الفورم الاول قلنا سيبيريور 10 دقائق وفيه يعني سيب كريتيك ولكن من 80 حتى ل 85%. وبالنسبه للثاني 3 حتى 12 دقيقه حتى هو سيب كريتيك ولكن من 85 حتى ل 95%. ولا كيتفرق لينا الجوج واحد كيبدا من 85 حتى ل
de VM1 هذا التيب الاول والتيب الثاني من 90 حتى 95% de VM1. غندوزو دابا forme الثالث هو كوركور. Courcourt, il se caractérise par ses temps de course qui sont situés entre 10 à 15 secondes avec des intensités critiques et surcritiques à partir de 100% à 130% de VM1. Son temps de récupération est égal au temps de travail. Une série comprend des temps de course qui sont séparés par des temps de récupération. Le déroulement d'une série se fait entre deux plans. Chaque arrêt à chaque plan signifie une récupération. Maintenant, la distance qui sépare les deux plans est basée en fonction de la VM1 avec son intensité, يعني critique et surcritique. في هذا الفورم هذا يعني كيتميز لينا بواحد الوقت اللي كيتراوح بين 10 ثواني و 15 ثانية. الأولين هضرنا على الدقائق، لي فورم الأولين اللي دوزنا، هذا على الثواني، يعني 10 ثواني حتى 15 ثانية، وكيكون يعني الكثافة والشدة تاعو كريتيك اللي هي 100% و سور كريتيك هي فوق 100%، يعني 100% أ 130% دو VM1. الأولين اللي كنا هضرنا سور كريتيك تحت من 100%، دابا 100% كريتيك و سور كريتيك يعني 130% دو VM1. الوقت ديال ريكيبيراسيون قلنا كيساوي الوقت ديال الخدمه، وكتكون على شكل يعني كنخدموا على شكل سلسله ديال الاوقات، يعني اوقات الجري مفرقه باوقات ديال ريكيبيراسيون. مثلا في واحد المسار عندنا واحد السلسله كيكون ما بين دو بلون، البلون الاولاني كنجي من البلون الاول حتى الثاني، ثم كيكون عندنا واحد ريكيبيراسيون وكنعتمدوا على المسافه ديال لي بلون على VM1 ou l'intensité, soit critique ou la surcritique. هنا اللي غادي تعقلوا عليه مزيان هي ديك 10 حتى 15 ثانية، وأن كيكون كريتيك و سوركريتيك يعني 100% à 130% de VM1 وبلي le temps de récupération égale le temps de travail. دابا غادي نشوفوا فورم الرابع اللي هو travail intermittent. Alternance de course et de récupération. Travail sur 6 bras maximal 100% de VM1. On a l'exemple 15 secondes, 15 secondes, 30 secondes, 30 secondes, 1 minute, 1 minute ou 30 secondes, 15 secondes. On a développé la puissance aérobie. في هذا الترافاي انترميتون قلنا بما انه انترنونس دو كور دو ريكيبيراسيون يعني كيكون واحد التناوب بين الجري و ريكيبيراسيون، يعني وكيتخدم فوق 100% ديال في ام 1، يعني سي برا ماكسيمال دو 100% دو في ام 1. وعطينا لي زيكزامبل، هاد لي زيكزامبل على حساب في ام 1 ديال الاتليت. عطينا لي زيكزامبل ديال 15 سكوند 15 سكوند، 30 سكوند 30 سكوند، 1 minute 1 minute ou 30 secondes 15 secondes على حساب VM1 ديال l'athlète. وهنا كنديروا الديفلوبمون ديال لا بويسونس ايروبي. هنا غنديروا واحد الريزومي لهادشي اللي شفنا الاول دابا. طابلو ريكابيتولاتيف. عندنا قلنا كاين سيب كريتيك وكاين كريتيك سور كريتيك. سيب كريتيك فيه جوج، لانتونسيتي كتكون 80 حتى 95% VM1. هاد سيب كريتيك كينقسم لينا لجوج، كاين فيه فورم كونتيني و فورم لون لون. كونتيني كيبدا من 80 حتى 85 دو VM1، وهنا كنخدموا على لا كاباسيتي يعني الديفلوبمون ديال لا كاباسيتي ايروبي. وبالنسبه لون لون كنبداو من 85 حتى 95% دو VM1، وهنا كينقسموا لجوج، كاين لون لون دو تيب 1 وكاين دو تيب 2. تيب 1 كيبدا لينا من
85 حتى 90% هنا كنخدموا على لا كاباسيتي ايروبي، ولكن ما نساوش حتى لا بويسونس راه كاينه في هاد تيب 1، غير هي حنا يعني كنديفلوبيو لا كاباسيتي. عندنا تيب 2 كيبدا لينا من 90 حتى ل 95% في بي ام ا، هنا كنخدموا لا بويسونس ايروبي، ولكن حتى لا كاباسيتي راه كاينه، يعني ماشي اليميناها يعني حيدناها ولا شي حاجه. بالنسبه لكريتيك سور كريتيك هنا كنهضروا على كور كاينين فيه بجوج. كريتيك فيها لانتونسيتي 100% في ام ا، و سور كريتيك فيها لانتونسيتي 110% à 130% de VMA، يعني supérieur à 100%. فيها يعني لو فورم اللي كاين الواحد اللي كاين هو كور كيبدا لينا من 110 à 130% de VMA، وهنا كنخدموا لا بويسونس ايروبي. والفورم الاخر اللي هضرنا قلنا سيبرا ماكسيمال على 100%، تما كان حتى هو كنخدموا على لا بويسونس يعني ديفلوبمون ديال لا بويسونس. الا شديتو هاد الطابلو هذا راه فهمتو يعني الديبار كامل. illustration pédagogique. Après avoir passé le test de course navette palier d'une minute, l'éducateur fait record au document annexe 1 qui accompagne la cassette sonore pour déterminer les paliers de course, la VO2 max et la VMA de chacun de ses élèves. هنا كيكون عندنا ملي كندوزو التيست ديال كورس نافيت كيكون عندنا واحد لانيكس، يعني كيعتمدوا الاستاذ ولا المعلم باش يشوف يعني المستوى ديال كل اليف ديالو، وتما كيحدد لينا باش يحدد لينا VO2 max و VMA. par exemple عندنا un élève qui s'est arrêté au palier 13,5 se déplacer à une vitesse maximale aérobie، يعني VMA ديالو هي 14.5 km في الساعة. d'après يعني هذاك l'annexe ou la document، l'éducateur doit convertir cette donnée 14,5 km par heure en mètres par seconde. يعني الاعتماد على لي بالي تما حدد لينا VMA ديال ليليف ديالو اللي هي 14.5 كيلومتر في الساعه. دابا دوا كوفرتير المتر بار سكوند. كيفاش غيدير لها؟ غادي يهز لينا ديك 14.5 كيلومتر، غيحولها لينا المتر، غيضربها لينا في 1000 باش تحول لينا المتر، والساعه غيحولها للثواني، غيدير 60 في 60، يعني 14.5 في 1000 غتعطينا 14500 متر، و 60 في 60 هي 3600 سكوند. غادي نقسمو ديك 14500 متر نقسمو على 3600 غتعطينا 4.02 متر بار سكوند. هادي 100% ديال VMA. سيتادير ان عندنا 4.02 متر في 1 سكوند. ديما كنهضر على 100% دو لا VMA، يعني باش دير من كيلومتر بار سكوند بار اور المينيت بار سكوند كنضربو في 1000 وكنقسمو على 3600. Après, en fonction de la distance du parcours disponible dans son établissement, 100 mètres, 200 mètres, 300 mètres, 400 mètres, l'éducateur détermine la distance du travail et le temps à réaliser en fonction de son objectif et du mode de travail à adopter. يعني كيشوف المود اللي غيخدم يعني ديال الترافاي. ديجا شفناهم هما اللي فهموا داكشي. كما قلنا ان بدلاله ديال المسافه ديال الجري اللي كتكون يعني في المؤسسه ديالنا سواء تكون 100 متر 200 متر 300 متر 400 متر، الاستاذ ولا المعلم كيحدد لنا المسافه والوقت ديال الخدمه ديالو وعلى حساب مود دو ترافاي. باغ اكزومبل غنخدمو ديما بنفس
ليكزومبل اللي خدمنا به في الاول اللي خرج لينا قبيله 4.02 متر بار سكوند، هذه 100% دو لا في ام 1. غادي نديرو ان 4.02 كتكافئ لينا 1 سكوند. حنا بغينا هزينا اكزومبل ديال 400 متر، يعني لا ديستانس ديال 400 متر يعني في المؤسسه هي اللي غنخدموا عليها دابا. غنديروا 400 متر شحال فيها يعني مجهول في سكوند. غنديروا العلاقه الثلاثيه كما كيبان لكم. ديك 400 غنضربوها في 1 وغنقسموها على 4.02 وغادي تعطينا 99.5 سكوند. يعني ديك 99.5 فيها دقيقة و30 ثانية و50 جزء من المئة. هذه ديما 100% دو لا في ام 1. مازال كنقولها يعني 100% دو لا في ام 1. Donc, à 100% de sa VM1, l'élève doit courir في هاد 400 المترو دقيقة و30 ثانية و50 جزء من المئة. Or, en fonction du mode de travail à adopter, l'éducateur doit déterminer aussi les intensités. حنا شفنا مود دو ترافاي شفناهم، ولكن دابا غنشوفوا غنبداو بسوب كريتيك يعني inférieur à 100%. عندنا ديما غادي نبقاو نحطوا ديك 100% ديما هي تكون لا باز ديالك، عمرها غتحيد. وغنبقاو ديما في نفس المثال ديال 4.02 متر باغ سكوند في 100% ديال في ام 1. الا بغينا نحسبوها في 80 ولا في 90 ولا في 95 يعني نفس الطريقه اللي غنخدم دابا هي اللي غتخدموا بها نتوما الاخرين اللي تابعين يعني المواليين. عندنا المجهول غنشوفوا عندنا 4.02 متر بار سكوند، هذه في 100% ديال في ام 1. حنا بغينا نعرفوها شحال في 80% ديال في ام 1. غنديروا العلاقه الثلاثيه. نتوما حيدوا دوك التحتانيين بقاو تشوفوا غير في 80% و100% باش تبان لكم العلاقه الثلاثيه كيفاش غنخدموها. عندنا الاكس اللي هو المجهول، الفوق علاقه كامله يعني 4.02 متر بار سكوند كاينه في 100% ديال في ام 1. عندنا الاكس اللي مجهول بغينا نشوفوه على 100% باش تعطينا ديك اكس. غتخرج لينا 3.21 متر بار سكوند، يعني عندنا 3.21 متر بار سكوند في 80% ديال في ام 1. والاخرين حتى هما يعني المجهول اللي غنقلب عليه في 90% ديال في ام 1 وغندير العلاقه الثلاثيه. يعني 90 غنضربها في 4.02 وغنقسمها على 100 وغادي تعطيني 3.61 متر بار سكوند. غنمشي عاوتاني ل 95. بالنسبه ليا غنحيد ديك 80 80 90 وغتولي تبان ليا غير 100% و 95%، يعني 4.02 متر بار سكوند كتكافئ لينا 100% ديال في ام 1. انا بغيت المجهول اكس في 95% ديال في ام 1 شحال. غندير نفس العلاقه، علاقه ثلاثيه 95 4.02 متر بار سكوند وغنقسمها على 100% وغتعطيني النتيجه هي 3.81 متر بار سكوند. يعني ملي نكون غادي نحسب شي حاجه تكون يعني سيب كريتيك يعني تحت من 100%، ديما كندير هاد العلاقه 100% ديما كنحطها، كنحسب بعدا 100% هي الاولى وكنحطها كنشوف شحال فيها من متر بار سكوند كنحطها وكنجي كندير المجهول ديالي وكنحط سوا 80% سوا 95 سوا 90 وكنخرج المجهول ديالي شحال كيساوي وندير ليه متر بار سكوند يعني الوحده ديالو. دابا غنكملوا. قبيله حسبنا في 100% يعني حسبناها وشفنا لا ديستانس ديال 400 متر يعني شحال غادي يجري لينا هاد يعني شحال غادي يجري لينا، قلنا دقيقه و30 سكوند 50 جزء من 100. دابا غنديروا نفس الطريقه 80% و90% و95%. بما اننا لقينا
يعني الوحده بمتر بار سكوند صافي ساهله الاخرى غتحسب عادي غتهز لا ديستونس اللي عندك وغتلقى المجهول ديالك يعني بالسكوند. غنهزو اكزومبل ديال 80%. عندنا 3.21 متر بار سكوند 80% ديال في ام ا هي اللي غنحسبوا بها دابا. يعني عندنا 400 متر لا ديستونس غنديروا 3.21 متر بار سكوند متر كتكافئ لينا 1 سكوند. حنا كنقلبوا على سكوند شحال 400 متر وشحال فيها من سكوند. دونك 3.21 متر فيها 1 سكوند غنديروا 400 متر شحال فيها من سكوند يعني اكس المجهول وغنديروا العلاقه الثلاثيه يعني 400 في 1 مقسومه على 3.21